وين سالوني يا ترى؟ يا رب يا رب ما تكون عم تعمل فطاير هلأ. سالوني؟ بعرف انك متخبية بشي محل، لأنه ما في حدا عنده هالضحكة الحلوة غيرك. ليش عم تعذبيني؟ لو سمحتي اطلعي بسرعة، بدي اشوفك هلأ. انت بتنبسطي لما بتعذبيني ما؟